وفي عين الغزالة ترى عين البديع، وهسه ما من غير عمد فتأمن الصنيع. صخول وغنم صار اللي ببالي وياك الويل قطيع، ابو قضية بشارة وقتل اتهمون المناويش الى سن التطبيع. بالنعان كتلة اعطينا كلمة وما حد يطيع، وراي يدور هيبات وقدامه صاير مثل كلب المطيع. من السبع بيكم يرفض التشريع، يوصف الجاهلين ببداء الوضيع. هكذا عرفنا بلمعة الترفيع، لبالي شافنا وشرد مثل ميق ميق السريع. داسوا الحمرة وقطمت الاصابيع، لا تقمز بعد وجهك كل هالمدة والاسابيع. احتار وتيه نفسه وصار اسبوع ما شفناه. لبالي اشمر خفك وابتعد عن تتبع الامواج، وياك تلعب بعيار من الزجاج، وعيار طبيب المعجزة وهو العلاج. انا ورسول الشايب ما حد يقدر ان اذا قمنا بالاندماج، ظل صافن علينا وحارب الابتهاج. اشمرت مطارقي واثرت الرعده والعجاج، ابن اليتيمة انت اللوقه مالتي وتعال اركض وسوي لي مساج. نمشي طيزك حلو كبير وصاير بعرض الجراج، صناعة عيري افضل صناعات الانتاج. ازدحام صاير يا سيدي نيشك اروح اجز ورقة بباج. بالله عين العير تعجبك القحبة بالاخلاق والدين والسمعة، بالنهار فاتحة السجادة وبالليل فاتحة السبعة. كسم العيوره صاير اكبر من القلعة، غميج مفتوح وصاير بغمج البلوعه. قدامك شكل وراك عالشربايه مرفوعة. كسرة وتصعد من مطر غشايب وتعبركم وتعبر الجماعة، ما اذكر اساميهم لين خيرهم بالنهار راقعه. انا كبير محاصرة وناجحة ومقنعه، واذا ما صدقون بالنهار اكتركم وهاكم الدليل وبالمزال تلقون مقطعه. بلاعين العيار كسره مرفوعة من مطر الشايب حق الوناسه، بالنهار اكتركم لا تنبحصون وحق الحسين.